سلام البنات، سلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، اموركم مزيانه؟ اختكم غاده فين غاده؟ كنوريكم جليليبه، يعني راه بدات كتصغر عليا. اختكم دايره الريجيم، بيني وبينكم باغا نقص. ايوا المهم، كي دايرين نتوما؟ كلشي لاباس؟ اموركم بخير على خير، ناشطين فرحانين؟ يلا ويا البنات نخرجوا دابا. غادي نمشي ان شاء الله نشوف الحويلي ونشاركوا مع خواتاتي وخوتي العزاز والغاليين على قلبي. يلا اخيتي، نزلي دابا وخلي لختك واحد جيم وتعليق زوين يحفزنا الفيديوهات جايين باذن الرحمن. يلا اخيتي، ما تبخليش بواحد لايك وتعليق زوين. المهم يا البنات، شريتو شي حواله؟ كاين شي حواله بصحتكم؟ الحواله واش راكم مبروكه؟ ناري كلشي دابا داير على الحولي وبوكرون وما ادراك ما بوكرون. الحمد لله والشكر لله. واخا الغلا، ولكن اللي عنده غادي يعيد واللي ما عندوش كذلك غادي يعيد، والله يسهل على الجميع. وهانتوما يا البنات الطريبورتور وعليه الحواله. الله يسخرها للجميع والله يسهل على الجميع. والله لا الاجواء يعني على برا غزاله غزاله، يعني اجواء العيد واخا هي شويه ناقصه مع هذا الوباء وهذا البلاء، ولكن الله يحفظنا وينجينا وينجي امه لا اله الا الله. فقولوا امين يا رب العالمين. كيف ما كتشوفوا يعني اجواء غزاله، وغير كتشوفي بحال هكا يعني هاد الخرير فين دينهم صحابهم ماليهم، فكتفرحي وينشرح صدرك. واخيرا وليس اخرا وصلنا عند مول الحواله. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله. يعني الله يسخر للجميع، فقولوا امين يا رب العالمين. الحولي ديالنا تالف يا البنات. جا شافوا الزوج وعاد جيت انا نشوفو، ما عرفتش تومن منهم، ولكن تبارك الله ما شاء الله، يعني عنده حواله نقيقين هذا السيد. ايوا هو عاد كيقلب على ديالي، فينا هو؟ فينك يا حولي؟ أين أنت يا خروف العيد؟ الحمد لله والشكر لله. وهادو بالمناسبة يا البنات، يعني مول الحوالة قال لنا بأنه كلهم بيوعين عنده، يعني كلهم تباعوا. ها هو هذا، مرحبا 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 وزيد القدام. ها هو هذا الخريف ديالنا الحولي يا خيتي، حولي الحولي ديالنا الغزال الفن البوغوس. الحمد لله والشكر لله. راه كاين يا البنات اللي ما لحقوش، وكاين اللي شرا ما احسن منه، كاين اللي شرا قل منه. الله يسخر للجميع والله يحط البركه للجميع. يا البنات، يعني هاد السيد اللي كيبيع هاد الحواله عنده واحد العود، يعني الخيل والخير يا البنات. واحد الاجواء نتاع العروبيه دايزها الكلام. شوفوا تبارك الله ما شاء الله على هاد العود، تبارك الله ما شاء الله. ناري اختكم خافت تصور حداه. المهم على العموم، الحولي ديالنا غزال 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 غزال، وشكون كيشكرو؟ انا. وكذلك هاد العود، يعني هاد الحصان رائع تبارك الله ما شاء الله. مهم هنايا دايرين الخرفان، تما يا البنات داير الخرفان والاجواء ديال العروبيه، الصوره ابلغ من التعبير يا البنات. اجواء رائعه وزوينه. هنا اللي غادي تسولني، فهنا الدخله ديال مولاي يعقوب. صراحه الاجواء اكثر من روعه، رائعه رائعه وزوينه. والله يسخر للجميع والله يحط البركه في رزقي ورزقكم ورزيقة أمة لا إله إلا الله. فقولوا آمين يا رب العالمين. تريبورتر أخيتي، أخيتي تريبورتر اخر ديال الحواله. الله يسخر الجميع، كلشي غادي بالحولي ديالو اللي كتب له الله شي حاجه في الرزق فكياتي بها مولانا. كيف ما كتشوفوا يعني كل واحد شي غادي بحولي، شي غادي بحويلي. شي غادي بحولي بقرونو، شي غادي بخريرف، وكل واحد على قد، يعني على قد الحافك من رجليك. الله يسخر للجميع، فقولوا امين يا رب العالمين. صراحة الأجواء رائعة وزوينة، وخسارة أن الفيديو كيوصل غير الصوت، غير الصورة والصوت، ولكن ما كيوصلش داك الأجواء، داك الإحساس بداك الجو. أنا فلان هنايا غادي بحوليه وهنايا وهنايا. وكذلك يعني كاينين
هادو صحاب الطبالي ديال الدسير، البصله، الفاخر، ما نعاودش ليكم. يعني الاجواء اكثر من رائعه، والله يسخر الجميع، والله يحط البركه للجميع. نبغيكم يا البنات تكونوا حارات، نبغيكم يا البنات تكونوا موجدين لهاد الظرفيه هادي من قبل. اخيتي من قبل وجدي لهاد الظرفيه، والا ما وجدتيش فخديها من عند اختك سلمى، يعني وديريها حلقة في ودنك. خدي هاد الظرفية هادي المريرة، إلا ما كنتيش موجدة ليها خديها عبرة في الحياة، أن إلا ما قفلتي ما غادي تفوري، إلا ما زرعتيش شي حاجة راه ما غادي تحصدي والو إلا الريح. وإلا ما اقتصدتيش وكنتي لاله النساء وكنتي اخيتي مرا ونص وثلث ربع، راه والله اخيتي الا جبرتي باش تكوني مع وليداتك، خصوصا اللي عندها وليدات صغار والمصاريف كثيره، كوني اخيتي قد المسؤوليه. فرقي داك البركه اللي عندك وديري في كل مبلغ، يعني في كل بلاصه المبلغ ديالها، وكوني اخيتي لاله النساء، كوني قد المسؤوليه. وبرافو على الاخوات اللي كانوا قد المسؤوليه واللي وصلوا وليداتهم لهاد السويعه وهما فرحانين ونشطانين. وهانت يا خيتي، يعني كل واحد كيقضي بداك الشيء اللي عنده على قد يعني على قد المستطاع ديالو. الحمد لله والشكر لله. هانتوما الخيرات الخيرات، ها هو دا البطيخ، الليمون، يعني اش غادي نقول لكم، البصله، الفاخر، ما نعاودش لكم، كلشي كيتباع والله يسهل على الجميع. قولوا امين اخوتي، الله يسهل على الجميع، فقولوا امين يا رب العالمين. باقي ان شاء الله نهضروا فيديوهات جايين، فلا لا يخطيكم عليا، وراكم عزاز وديما في القلب، وراكم في القلب وديما عزاز. عواشرنا وعواشركم مبروكه، تعيدوا بالصحه والسلامه وطولة العمر، واللي عندها دابا شي بركه تعيد بها، واللي ما عندهاش تاخدها درس وعبره في الحياه. العام الجاي ان شاء الله الا طول ربي في العمر وتكون مرا ونص وثلث ربع، وما تخليش نفس الخطا يتعاود جوج المرات. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. البنات، السلام خواتاتي، السلام العزازات على قلبي، اموركم مزيانه، هانيات، فرحانات، نشطانات، سعدانات. نتمنى يا ربي خواتاتي كونوا ديما 5 يلا اخيتي، وصلتي معايا لهذا المقطع، نزلي دابا فضلا منك وليس امرا، ديري لاختك واحد لايك وتعليق زوين يحفزنا الفيديوهات جايين. كيف ما شفتوا يا البنات معايا في مقدمه هذا الفيديو، يعني اجواء ديال العيد رائعه. فقط اللي منخص لينا هاد الاجواء ديال العيد ديالنا هو ان هاد المرض الله يهز علينا، هاد الوباء وهاد البلاء يا ربي. اما ما عدا ذلك فالحمد لله والشكر لله. الحولي صراحه غاليه البنات، باش نهضر معكم بصريح العباره، حتى في الاسواق الثمن مرتفع، ولكن الحمد لله والشكر لله. يعني كل واحد غادي يشري على قدو، كيف ما كنقول لكم دائما، على قد رجليكم لحافكم مدوا رجليكم، وكل واحد كيمشي على قد قياسه. اللهم اديمها نعمه واحفظها يا ربي من الزوال. ما كرهناش نشريو يعني بوكرون كرون كرون كرون، ولكن الحمد لله والشكر لله. اللهم اديمها نعمه يا ربي. فكيف ما عارفين اختكم، يعني دوزنا اسبوع يعني مصاريف الكلينيك سيزاريا، ولكن الحمد لله والشكر لله. اللي بغيت نقول لكم يا البنات، وحنا في يعني في هاد الظروف هادي، شوفوا يا البنات، فكروا ثم فكروا ثم فكروا، فكروا في مصاريفكم اللي كاينه دابا، وفكروا في المصاريف الجايه. النهار ديال العيد دايز، يعني فكري اختي فيما بعد العواشر، ما بعد العيد الكبير، اش غادي ديري مع الوليدات، اش غادي ديري في الدخول المدرسي، اش غادي ديري في مصاريف اخرى. بحال اللي عنده سياره كيف غادي ديري خيتي فيها. جاي شهر 11 و12 وراكم عارفين دابا حنا شهر تقريبا اواخر الشهر 7، يعني باقي 8 9 10، 3 شهور يا البنات. شهر 11 ما نعاودش ليكم، شهر 11 كيبدا لا فيزيت لا فينيت لاسيرونس، وما ادراك ما لاسيرونس. بالنسبه لي انا شاده يعني الميزانيه كلها، الحمد لله وشكر لله. فخصني نفكر لهذا الشيء كله ونمشي على قدي. اهم حاجه خيتي هو انك تمشي على قدك. كذلك يا البنات بغيت نقول لكم بان العيد صراحه توخرنا هذا العام في المشترى ديالو،
ظروف ماديه بقينا كنقلبوا عاد جبرنا. الحمد لله والشكر لله، اللهم ادمها نعمه. جبرناها عندك السيد، وان شاء الله ان شاء الله حتى الصبح العيد عاد غادي يمشي يجيبوا الزوج ديالي بحكم العمل ديالو. مهم ما غاديش يكون مسالي حتى الصبح العيد. الله يجازيه بالخير مول الحواله، يعني قال لنا ماشي مشكل صبح العيد اجيو من وراه، والحمد لله. والخير دائما في المساعده يا البنات. كذلك بغيت نفكركم بالنسبه للبنات يعني اللي دازت ليهم داك البركه، فكيف ما شاركت معكم من قبل يعني 300 درهم ديال رمضان ديال شهر 7 و 300 درهم ديال شهر 8. فكيف ما راكم عارفين الماندا دازت بكري، يعني دازت نهار 16 في الشهر، عوض ما انها دوز حتى الاول ديال شهر 8 دازت 16 في الشهر. فلهذا فانا نقصتها يا البنات. شوفوا بصريح العباره كلش مزير في هذا الوقت، يعني كنشوف راسي تباني مصاريف البيبي، تباني الدخول المدرسي، تباني وليداتي. دابا العيد يلاه داز السبوع، يعني راكم عارفين الحولي مصاريف الطبيب السيزاريا. مهم نعاودش ليكم الدواء، كيف ما قلت لكم مصاريف البيبي مهم نعاودش ليكم. ولهذا ما بغيتش نخلي راسي بلاش. جاي تاني وعاوتاني شهر 9 الدخول المدرسي، شهر 10 كذلك يكون التتمه ديال الدخول المدرسي، شهر 11 و 12 عندي لاسيرونس ولا فيزيت ديال الطوموبيل، لا فينيات ديال الطوموبيل. يعني مهم نعاودش ليكم. ودائما دائما يا البنات الا بغيتوا تنجحوا دائما ديروا واحد البروغرام قبل بمده، يعني دائما كتكوني مبروغراميه. الا طول لينا ربي في العمر، احسنوا الظن في الله يا البنات، الا طول لينا ربي في العمر ليا وليكم ولجميع المسلمين، فمن الافضل انك تكوني دايره واحد المخطط بعيد المدى ديال ماشي بعيد المدى، متوسط المدى ديال 5 شهور 6 شهور حتى ل 8 شهور. علاش لا حتى العام ان شاء الله الا بقيتي بالحياه، كيف غادي ديري فيه وشنو غادي تصرفي وشنو غادي تخبئي وشنو غادي ديري مع الوليدات. وبغيتك اخيتي تكوني حاره، تكوني امراه في الدار وراجل في الزنقه. راجل في الزنقه بكلمتك مع الناس اللي كتعاملي معاهم في الفلوس في الماده. تكوني يعني تكوني حرشه، تكوني تكوني عسكريه في الدار مع الوليدات، وبرا كذلك مع الناس اللي كتعاملي معاهم على برا. بغيتك اخيتي تكون عندك الكلمه، شي حاجه سميتها الكلمه، يعني قد لساني قد دراعي، ونكون عارفه راسي انا فين غادا وشنو هو المخطط اللي غادا عليه وفي اين اتجاه انا غادا. واش غادا في شي اتجاه اللي غادي يعني يوصلني لبر الامان، يوصلني لشي نتيجه، يوصلني للهدف ديالي، اولا غادي نمشي غير اخبط خبطه عشواء، يعني غير غادا في العشوائيه، يعني غير غادا وصافي ما عارفاش راسي. يعني اللي جا في راس الشهر كيتصرف اون فوا كيوصل 10 ولا 15 في الشهر كتلقاي راسك زيرو درهم، ما دايره المخطط، ما عارفه راسك كيفاش غادي تصرفي، ما عارفه الدخول المدرسي شنو كتحتاجي فيه ولا شحال القيمه ديال الفلوس اللي غادي تحتاجي فيها، ولا هكا في العيد الكبير جاي ولا يعني ولا مخبعه هكا شي بركه اللي كنقولوا حنا لدوير الزمان يمرضوا لك لا قدر الله الوليدات، تحتاجيها في مصاريفك انتي، تحتاجيها لطوموبيلتك، تحتاجيها. ودائما دائما يا البنات شوفوا، دائما ديروا واحد البيت شعري قدامكم: من لا يختط لنفسه الخطة التي يحيا بها، انما يختط لنفسه الخطة التي يموت بها. ما كاينش ثلاثه ديال الحلول، كاينين غير جوج: يا اما غادي تنجحي يا اما غادي تفشلي. صافي، ضربتي تماره وكنتي مرة ونص وثلث ربع وكنتي يعني حرشه مع هاد الوقت، كتفيقي بكري، كتقضي شغالاتك في الدار، عارفه ميزانيتك،
بهادشي مرات كتكوني راسمه واحد الهدف، باغا توصلي لواحد الحاجه وكتقشفي على فلوسك، اخيتي كتشدي يدك هكا مزيان مزيان مزيان. علاش؟ كتقولي انا باغا في داك الوقيته اللي غادي تجي فيها داك الوقيته، يا اما العيد يا اما المناسبه يا اما الدخول المدرسه يا اما لا قدر الله الا مرضت، يا اما ويا اما ويا اما. خصني يكون بركتي عندي، ما نمشيش نتسلف، ما نمشيش نقترض، ما نمشيش يعني ما نعاودش ليكم. مهم باش نهضر معكم بصريح العباره، دابا انا يعني في هاد العيد ما خيطتش، باش نهضر معكم بصريح العباره، يعني ما خيطتش هكا شي حاجه للعيد. ما شريتش بيجامات ولا هذا، اصلا شريتهم غير قبل، يعني قبل ما نولد. يعني مهم تقشفت على روحي انا، ماشي على وليداتي وماشي على ماما ولا على مول الدار ولا. فانا اللي تقشفت على نفسي. علاش؟ لان اصلا انا ما محتاجاش لشي حاجه دابا، فهمتوني يا البنات؟ يعني ما محتاجاش لهاد الكماليات هادو، لان عندي غادي نقضي بداكشي اللي عندي، وداك البركه اللي كنت غادي نشري بها بحال دابا بيجامه ولا نفصل بها جلابه جديده ولا فهي يا البنات اللي جمعتها كيف ما قلت لكم وما صرفتهاش، وهي اللي ضفتها في الحصاله كيف ما قلت لكم، الحصاله نتاع الحليب، الطاس نتاع الحليب نتاع ولدي، وهي اللي ضفتها هنايا. وهادو يا البنات كيف ما قلت لكم هادو هما فلوس نتاع رمضان. اخيتي فلوس رمضان من دابا من العيد الكبير. علاش؟ لان ما كاينش اللي غادي يعطيهم لي في رمضان، ما كاينش اللي غادي يدق عليا ولا غادي يدق عليك اخيتي وغادي يقول لك انت عندك وليدات ولا عندك مصاريف ولا عندك مسؤوليه ولا. فهاكي هاد البركه قضي بها ما كاينش. كيف ما شاركتها معكم، ها هي دي 300 درهم ديال شهر 7 و300 درهم ديال شهر 8. 300 درهم ديال شهر 8 و300 درهم ديال شهر 7. هذه ديال شهر 8 لان الماندات دازو قبل، فانا نقصتها دابا وما تقضيتش، يعني تقشفت على نفسي وما تقضيتش مصروفي الخاص، يعني وإلا شريت شي حويجه ما تقضيتهاش. الحمد لله غادي نقضي بداكشي اللي عندي، انا حره، انا باغا نحافظ على كرامتي. هكا يا البنات ديروها وقولوها مع نفوسكم، قولي انا حره، نشري ما نشريش، نخبى ما نخباش، ندير بدوير الزمان ما نديرش، انا حره. انت اخيتي حره، انت اخيتي الاخرى حره، انت خويا حر. دير بفلوسك داكشي اللي غادي يحفظ لك ماء الوجه ديالك وكرامتك اخويا ويا خيتي. هذه هي 600 درهم، ها هي يا البنات 500 درهم كيف ما كتشوفوا، وال100 هي 600. هذه هي المصاريف ديالي ديال رمضان. زياده على ذلك فين يقرب رمضان بواحد 3 شهور بحال هكا ولا 4 شهور غادي نبدا نجمع في كريطينه رمضان. ونبينا عليه السلام هكا نكون ساليت من رمضان. اخيتي وانتي في هاد الظرفيه ديال العيد الكبير فكري لرمضان، دائما تكون عندك ديك الاستباقيه، دائما تكوني سابقه للحدث. مهم ان شاء الله باقي فيديوهات اخرين غادي نهضروا على الاقتصاد، حسن تدبير المصروف. خيتي ردي بالك ابتداء من الشهر الجاي يا البنات، واخا كاين الدخول المدرسي غادي يكون كذلك كاينه حصاله نتاع العيد الكبير وما ادراك ما العيد الكبير. غادي نشوفوا شحال باقي من شهر وغادي نقسموه على واحد العدد، على واحد المبلغ، ونشوفوا شحال كنحتاجوا في العيد الكبير، مصاريف العيد الكبير. مهم جاي فيديوهات ان شاء الله مليء بالطاقه الايجابيه ومليء بالاقتصاد، ودائما حسن تدبير المصروف كيحفظ لك اخيتي ماء الوجه ديالك. فنتمنى انك تكوني قد المسؤوليه. هكا نكون وصلنا لاخر الفيديو، نتمنى ان فكرتي البسيطه تكون وصلت لكم. احبكم في الله ولا اله الا الله. تحياتي بسلامه. ما تنساوش اواشركم مبروكه وعيدكم مبروك. ان شاء الله باقي نهضروا على العيد الكبير ومصاريف العيد الكبير. احبكم في الله. سلام.